ما نشتري لك. والله خل انت أشوف. الك، مو لك، لا مو لك، الك. لا حجي، حتى هاي الدراجة ما اريدها. تعال تعال كمان. سوي. بس على كيفك لا تدعمني، فدوى قلبك. يلا شوف. على كيفك لا تدعمني. الشباب شلونكم؟ اخيرا بعد عناء طويل ابوي قرر يشتري لي دراجة كهربائية. تعالوا لنا شباب، يلا. يلا يلا شباب، تعالوا خلينا نشوف، ان شاء الله راح نلقى احسن دراجة بالعالم وراح اشتريها. احسن تعالوا. دراجة تريد؟ احسن دراجة بالعالم. اسرع دراجة بالعراق. يلا. هو الحجي. اذني تعالوا ويانا يا ولد. ذني دراجات، نشوف هذا المحل بالله. هذا زين، هذا المحل هذا قوية. كبيرة كبيرة. لا هي ترى هاي زينة زينة. اي نفسها زينة، كل زين. نفس هاي. اي بس بدي اشوف مواصفاتها. تقدرها بالله قد عليها. اي هي واخذ علي. هاي ايش سعرها لا، كابتن؟ عادي. زين. زين حجي، زينة، سعرها زين. هاي. شوف حمود شو يريد حمودي. اريد يلا هاي. حمود. اريد هاي. شو يريد حمود؟ شو يريد هاي؟ هاي هاي الزرقاء. هذه؟ كاربي كاربي. يلا. هاي الزرقاء. شو تريد يا هاي هاي حجي؟ الزرقاء. شوف حمود ايش يريد بالله، شوف ايش يريد. هاي الزرقاء. ها حجي، عجبتك هاي حبيبي؟ لا ما عجبتني. تعال شوف لنا ذن، تعال ذن ذن. هاي كبيرة، هاي كبيرة، ما عليها، كبيرة هاي. مش انت كان حال على قدك. شو اجيبك علاوي؟ لا. مو شيء؟ ايش اجيبه؟ والله حاولت، شو اجيبه؟ ما ادري شو اجيبه، هاي كبيرة، تعال شوف لنا هاي باع. اي اريد هاي، اريد هاي. لا لا. حتى لا، عادي عادي. تدعي تدعي، موتين عليك هاي. لا لا. كبيرة، لا حجي. حجي. ثقيلة. full brake. ثقيلة، لا لا. زين. هاي انا اشتري لك هاي باع. نشتري لا، شيء باع. يخبط. شوف هاي هاي. لا لا لا. هاي علي. حلوة هاي. لا هاي العلي العلي. هاي. على قد علاوه هاي. يمشي حجي، شو تريدون؟ والله حاولت، شو تريدون؟ ما بايسكل افضل؟ بايسكل؟ مو مال بايسكل. يابا انا لازم قاعد دراجة. لان كبار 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 عليكم. لا. كبيرة، هاي كبيرة. عجبتني. هاي. لا هاي. مو يوقع يوقع، لا ينقلب. آه. ينقلب تنقلب حبيبي، ينقلب. سايبه هاي، سايبه. لا يا بس. بس لا تخلي رجلك. اه. سايبه هاي حجي، ها. حلوة. إيه. ما نشتري لك. والله خل انت أشوف. الك، مو لك، لا مو لك، الك. لا لا لا. صغيرة. حمود حمود. صغيرة حجي، صغيرة صغيرة، كل صغيرة. يلا يلا يلا. المحل الاخير بعد ما اخرج. ها ولا ما يصير صور صور العاب. ايش عندك ما تعال شو دراجة؟ ما في دراجات هذا، هذني دراجات هذن، هون عجبتنا هاي دراج. انا مشتري هاي الي هاي. شنو انت؟ اروح بيها للشغل، يحزوني بالحجز يوميا، دراجتي يحجزوها يوميا. هاي تشتغل ولا؟ لا. رجعت ما البيت ترى. انا اشتري هاي. اه. انت ما اشتري لك. حجي. بيش هاي كابتن، بيش؟ وانت شلون؟ 650 هاي، انا اعطيك 650 650. والكبيرة على شيء انت ما عجبتك؟ الكبيرة على مليون، لو تاخذ اول مليون لو 650 وياها صندوق. والله. شيء اتاكيد، شيء نظامه. هاي. بصمتين. هاي انا اخذها. هاي بصمتين. سويتشين. حتى هاي انت تفتح من هنا. خذ لك وحده للمسابقه، خذ لك وحده. هذول. اعطيها للمتابعين. والله يستاهلوا. خذ لك وحده للمتابعين، خذ هاي. قريبا، لا عفوا. مو هسه؟ ضام المسابقة ما لا تفضح. لا يابا، مو مال احمد، جابي ما يخالف. هاي الي هاي، انا مشتري وحده هسه، شو تريد انت؟ حاجة هاي. ترى راح نرجع البيت. راح نرجع. لو هاي راح نرجع في اخر مرة. هاي هاي. حاجة ما حلوة. هاي انا مشتريها، انت شو تريد انت؟ لا. امشي، ما عجبك امشي. شوف تعال. غيرها. زين عليك حج، زين هاي. ايش فيك؟ زين. لا. شبيه؟ شيء لا. اضحك عليك والله. ايش بيها هاي؟ لا لا شيء. ايش بيها ب 150 ايش لا. بيها؟ لا ما اخذ هاي. ما عندي. لا لا حجي، لا لا حجي، تعال تعال. هاي هاي. هاي كبيرة علي، لا ينقلب. عمي. لا ما لا ما كبير. سيف قرب، سيف قرب علينا، ادخل. هاي حلوه. هاي باوع لها، هاي تعال شوف هاي. هاي تخبط. لا ما هاي عجبتني. عجبتني، انا راح اشتري. لا ما عجبتني حجي. يعني شو تريد؟ لا شو تريد؟ خاطر الله حتموت. ما ايش على ذوق. تعبون ما حلوة. تعبون، انا هاي جوزان اشتريها لي، هاي حلوة عجبتني. لا حجي ما عجبتني. باوع. لا. اربع مفاتيحات وياي. لا شو اسوي يا حجي؟ انا اشتري واحدة وهو يشتري حج. هذا الوثيق. لو لا واحدة بس، واحدة بس. هو ناخذ وحده وانت وياه. ما نشتري لك انت، ما نشتري لك، ما نشتري لك. اقع بيه. لا هسه ما عجبنهم، ما اقول لك ما عجبنهم. تعال تعال ادور لك واحدة جديدة. ما يعجبهم. تعال. لا تعال شو أدور يسوي؟ لك واحدة حلوة. ما يعجبهم حجي، ما ادري شو يريدون. تفيدك؟ لا ما صغيرة. هاي اريد هاي. عمي شنو هاي؟ شنو هاي الخاطر الله؟ اليوم باكر قناة أمير، قناة أمير. انا رشنوبي مو يا. واخيرا بعد معاناة رجعنا نفس المحل وراح ناخذ له الدراجة الحمراء اللي قبل شوي كنا نتعارك عليها. يا هاي الدراجة حبي. هاي الدراجة احنا ناخذ هاي. هاي. هاي عجبتني. انا مقرر هاي، يعني الصراحة عجبتني، صغيرة وعلى قدك وحمراء ورخيصه وحلوه ومسوي عليها خصم وعرض. بعد شنو؟ بعد شو تريد من هيك؟ وعلى قدك. طلعها طلعها طلعها، انت ايش بك واقف؟ طلع لي اياها على كيفك الشيخ الدراع، بس على كيفك على كيفك على كيفكم. وخر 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 وخر، لا. خلي يطلعك يا الولد دقيقة. خلي يطلع الولد. هاي جل سعر استاذ؟ هاي 350 الف، بس بيها خصم عرض على 300 الف فقط. 350 الف، يعني حسابنا ب 300. هاي 14 full مواصفات، تجي اربع بطاريات، كل بطارية 16 امبير، يجي الملف مالها 500 واط حقيقي، سرعة 60، تجي عندك شاشة بلوتوث تقرا عندك سرعة كيلومتر وتحدد لك اعطال، والتشغيل يجي مالها بصمة شنو و switch. شنو بطاريته؟ هاي اربع بطاريات تعطيك ضمان بالبطاريه لمدة شهر، بطارية سايج من شركة حكومية وطنية، يجي حامله تليفون وياها هديه وتجي. لا شنو بطارية جل لا؟ لا جل. تجي اربع سرعة. تمشي هسه سرعة؟ 35 كيلومتر، سرعة 60 حقيقي، بها اربع سرع، مثبت سرعة، ولا تيجي سبع الوان، بي عالي وناصي. تايرات tubeless 14، تايرات tubeless حجم 14. هذا وياه هذا شنو؟ ها وياها سله وياها شاحنة وياها بايدرات اللي هو مساعد شحن ما تخلص الشحن. زين. ايش قاعد يطول الشحن مثلا مالته؟ جطوا الشحن شحن. مالها يكفيك ساعتين ونص لا 3. في الشارع. كم كيلو؟ وتفصل. تمشي؟ 35 كيلو حقيقي. 35 اذا كيلو. فوتت تمشيك 35 الى 3. اقصى سرعة قلنا ايش قد؟ اقصى سرعة 60، تقرا بالشاشة 99، هذا هو شوف. تسوى. الله. تسوى والله. طيب. بس على كيفك لا تدعمني، فدوى قلبك. يلا شوف. على كيفك لا تدعمني. هاي عجبتك؟ ايه يلا. حجي. كاف كاف، وين طلع؟ رجع رجع، لا تدعمني. عجبتك؟ إيه، حجي فول. طلع فلوسك خاصة مالتك. لا حجي يا قاصة، لا حجي. لا فلوسك. شو رايك علي؟ شو يضحك عليك؟ انت مو قلت لي، انت مو قلت لي القاصة صار لها تقريبا سنة. يا عمي قالوا قال مو قاصتي. ما انا دخل. احنا اتفقنا على قاصتي. فلوس القاص، افتح قاص. على قاصه ما تفصل. لا حجي وين؟ 200 وخصم خاص 350 سعره سواها لك ب 300. لا حجي شو رايك علي؟ شنو يضحك عليك؟ والله يكون علي. يا ضمان؟ يا جا ضمان. بالبطاريه شهر. جا ضمان. بالبطاريه شهر. بالبطاريه شهر. يلا حبيبي يلا، طلع من قاصتك ادفع. لا حجي. قص لك الجنب، ما قايل لك تدفع من يمك الفلوس. لا حجي، حتى هاي الدراجة ما اريدها. تعال تعال، كاميرا خفية. والله ما اريد، لا. كاميرا خفية والله، كاميرا خفية. يلا كاميرا تعطي فلوس، شوف ايش قد فلوس. يلا داخل داخل. خطية كاميرا تضحك عليك. والله اصرف عليك اماني. يا معود غجل لا غجل فلوس يمك. 300 مو حجي هاي 300 حبيبي، هاي يسلف لك اياها، يسويها حلوة كلش. يلا يلا. ويعطيك اياها. يلا. هسه اشترينا دراجة الحمودي، اذا وصل هذا المقطع 50,000 like نسوي جزء ثاني ونشتري دراجة العلاوي والدراجه اللي تريدها، بس اذا يوصلون 50,000. 50,000. اطلب من يومهم. يلا اشتركوا اشتركوا. لايكات واشتراكات. لايكات واشتراك. نجي نفس هذا المعرض ونشتري لك الدراجة اللي انت تريدها. نشتريها نشتريها. وصلوا 50,000 خطيه، خلينا نشتري له دراجة ونسوي الجزء الثاني. سوي اشتراك ووصلوا المقطع 50,000 like. متابعينك يتابعون. تابعونا اكيد لازم. تابعونا عمي تابعوني. مليون. وصلوا إن شاء الله like. مليونين.